قرية أكياكا قطعة من جمال الطبيعة. أكياكا تتميز موقعها الفريد بين الجبال الخضراء ومياه شواطئها الزرقاء، حيث يمر عبرها نهر أزماك النقي، مما يضيف إليها جمالا خاص. هذا طريق سكر المعروف بمنحدراته الخطيرة التي أضافت لمسة من الإثارة مع مناظر بانورامية الخلابة. تقع أكياكا في قلب ولاية مغلا وتبعد على مرمريس 30 كيلومتر. كان وصولنا إليها له طابع خاص بعد ما انطلقت رحلتنا من إسطنبول مرورا بإسكيشهير وباموكالي، حيث قمنا بتصوير حلقات يمكنكم مشاهدتها عبر هذا الرابط. هذه قرية أكياكا تنكشف أمامكم بكل روعتها. تعرف أكياكا بأجوائها الهادئة وطبيعتها الخلابة، وهي وجهة مثالية لعشاق الطبيعة. هذه قرية أكياكا بمدينة مولا. لو جيتوا يوم سياحة لأكياكا ممكن تقوموا بثلاثة أشياء: جولة بالزوارق داخل نهر أزماك، بالإضافة أنه ممكن تسبحوا ببحر أكياكا، والقيام بالرياضة الشاطئية وتقوموا بالسيرف في الشاطئ المفتوح لأكياكا. احنا جولتنا ما انتهتش الآن، في اتجاه الزوارق حتى نقوموا بجولة داخل النهر ونتفرجوا في جمال النهر هذا بنقاوة مياهه. ابقوا معنا لآخر الحلقة حتى تشاهدوا أكياكا وجمالها.
رغم برودة المياه اللي تصل إلى 10 درجات، قررت السباحة وتوثيق جمال ونقاوة نهر أزمك. وصلنا جولتنا وتوجهنا إلى شاطئ أكياكا المعروف بركوب الأمواج الشراعية، حيث توفر الرياح والأمواج المثالية بيئة رائعة للمغامرين من جميع أنحاء العالم. هذا شاطئ أكياكا معروف بالسيرف، وبسبب انه الرياح تجي بقوه من بين الجبلين هذوما خلى رياضه السيرف تكون مزدهره بالمنطقه هذه. هكا كان يومنا بأكياكا وشفنا نهر أزماك واستمتعنا بالطبيعه الخلابه والمناظر الطبيعيه اللي ان شاء الله تكون عجبتكم. اشتركوا في القناه وشكرا لكم لمتابعه الفيديو للاخر.
أنا كنت معكم مروان، وأقول لكم يومكم سعيد وإلى اللقاء من أكياكا. دنيا فن وكيف عيشة بنينة وعيشة بنينة، ومن دنيتهم فوق نايسين.